السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي، معكم ماهر. بهذا الفيديو رح نشرح كيف تبديل رومان السيارة أو كيف تشيل الرومان القديم وتحط رومان جديد. بالفيديو اللي قبل هيدا ورح احط لكم الرابط تحت الفيديو شرحنا عن كيف تعرف أي رومان من رومانات السيارة الموجودين على الدواليب فأي مشكلة وشو المشكلة الموجودة فيه علشان تفحص بإيدك أنت وتعرف أي رومان مضروب. بالفيديو اللي قبل هيدا بتمنى تشوفوا الفيديو اللي قبل هيدا علشان تستفادوا اكثر وتتابعوا هذا الفيديو، وبتمنى اذا عجبكم الفيديو تعملوا اشتراك مع الاصدقاء علشان يستفادوا مثل ما انتم استفدتوا، وتابعونا بالفيديو اصدقائي عملي. طبعا اصدقائي الرومان بيجي هون عنده صوت دوية كتير بتسرع، يعني هو الرومان بس يكون مضروب بصير عندك مشاكل كتير. اول منا الصوت المزعج، هذا هو الرومان. والشغله الثاني اني بياكل من الدولاب وبتفكر انت اني عندك الميزانيه مضروبه. لهيك حبيت اعمل هذا الفيديو وغير رومان وفرجيكم طريقه تبديله. هي بتعذب شوي وفي رومانات سهله كتير، بس هذا الرومان خاصه الباسات بيعذب بشكل ما طبيعي. تابعونا بالفيديو. يعني هذا البرغي لازم ينشال لك ارم 2، وبيت الدركسيون كمان لازم تنفك. يعني شغله معقده، ولازم تنفك اللنك ارم هاي العزقه اللي هون، تنفك هاي، تنفك اللنك ارم هاي كمان الى عزقه هون حتى تنشال الفلقه كلها وبس تنفك. يعني انتوا لاحظوا هون هذا البرغي يطلع بدقة شاكوش خفيفة. ليش؟ لانه فيها شحمة. لو ما في شحمة كتير في سيارات بتعذب كتير. هذا البرغي من شي سنتين مشحم، لو ما مشحم ما طلع مصيبة.
يعني الامور كثيره، لانك ارم والاكس وبيض الدركسيون، وهي الفلقه. هذا هو الرومان. طبعا هذا الاي بي اس بيركب هون، هي الاي بي اس. ما نكون شايفين فضاوة. هاي الرومان بدنا نفكه ونركب واحد ثاني.
وهيك اصدقائي بكون خلصنا وركبنا الرومان وكل شي جاهز باذن الله. تابعونا في فيديو جديد، كان معكم اخوكم ماهر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اصدقائي.